More than 99% of Egyptian women have to cope with sexual harassment on a daily basis. Despite the government's efforts to counter the issue, women are still being discouraged from reporting. The impact of sexual harassment goes way beyond psychological harm. It can have an effect on women's career prospects. دايما العواقب ما بتبقاش عواقب انها تمشي، لان هو ده بيبقى ساعات جزء من الحل. And their right to self-expression. وبعدين الست معمول لها كبت انها ما تعبرش، يعني الست لو عبرت كل حاجه هتبقى اريح. And the fact that it is reinforced in the Egyptian media and film industry only makes things worse. طب ما نعمل قصة طالبة في الجامعة، تعالوا نعمل لها جواز عرفي. سكرتيرة تعالوا نعمل لها قصة جواز تاني زي خطبته من جوزها. ده ستايل بتاع جاهز وبنقدمه للمجتمع. Join me, Salma Ammar, as I explore the different aspects behind this recurrent phenomenon. Being Egyptian born and raised, I have personally experienced sexual harassment back home, and I'm positive that the majority of other Egyptian women can say the same. Now, you might be wondering, if sexual harassment is such a common phenomenon in Egypt, is the government doing anything to fight it? And if so, why has it not worked yet? To answer these questions, I spoke to Du'a al-Adl, a political cartoonist whose work includes sketches about women's issues. هو من 9 أو 8 سنين مثلا كان في حالة إنكار للموضوع من الدولة وما كانتش بتاخد أي خطوات، فالقضية تطورت يعني من إنكار اللي بدأوا إن في اعتراف بس ما فيش تحرك قانوني، لأنك لو رجعتي القوانين اللي بتكافح التحرش هتلاقيها قوانين حديثة، هي مش قديمة. في القانون المصري هي حديثة نتاج إن المشكلة تم الاعتراف بيها. فإحنا مرينا بمراحل كده، إنكار وبعدين اعتراف ومفيش خطوات قانونية بتتاخد، وبعدين اتعمل قانون ما كانش كافي للدرجة، وبعدين تم تقليص العقوبة بتاعته، وبعدين ظلت إشكالية إنه في حاجة في القانون كده إن هي البنت لو تعرضت للتحرش بتاخد المتحرش على اسمه وتعمل له محكمة. إمكانية تنفيذ ده في الواقع صعب جدا، يعني تظل دي إشكالية القانون. The punishment for sexual harassment is not enough to obliterate it. So perhaps we should investigate the reason this issue is so widespread. Dr. Najla Naguib is a counseling psychologist who presented some theories to me about this. السبب الأولاني هو طبعاً إن في نسبة بطالة عالية جداً بين الشباب المصري، بين الشباب عامة. نسبة البطالة دي بتؤدي إلى إن لما هو قاعد على القهوة طول النهار، قاعد في الشارع طول النهار وشايف واحدة بتجري عشان تلحق شغلها أو راكبة أتوبيس أو راجعة من شغلها، فأول حاجة هتيجي في مخه عقدة نقص. أنا عايزة أبقى، أنا اشمعنى أنا ما بشتغلش وهي بتشتغل. وطبعا فكرة الرجولة بالشغل والفلوس وكده بتتكسر في نفسيته، فبيبتدي الحل الوحيد والطريقة الوحيدة اللي بيشوفها هو إنه يطلع الغضب ده ويطلع الإحساس بالدونية دي من خلال إنه يتحرش بواحدة في الشارع. السبب التاني ليه علاقة بالأفلام. الافلام العربي او الافلام المصري عامه عمرها بتطلع الست بنظره يعني انها يعني بتنجز حاجه او بتحقق حاجه او ان هي مصدر اعجاب والهام للاخرين. التركيز على الناحيه الجنسيه اكتر. فطبعا اي شاب بيشوف الافلام دي او بيشوف التمثيليات دي يعني بيبقى فاكر ان الست هي ما هي الا سكس اوبجكت او اداه للجنس، لا اكتر ولا اقل. فبيبتدي ان هو يتعامل ويتحرش بيها ويتعامل معاها من المنطلق ده. طبعا السبب الثالث ممكن يكون ليه علاقه طبعا بالوعي الديني او قله الوعي الديني في مصر، او الدين اللي هو اللي فيه تطرف او فيه نوع من انواع ان الست مكانها البيت والست المحترمه ما بتخرجش ان هي لازم تبقى في البيت otherwise هتبقى يعني اكسبوز للهراسمنت واكسبوز للبهدله ومفيش داعي تخرجي وتتبهدلي. يعني المفاهيم دي كلها طبعا بتؤدي الى التحرش الى حد كبير. اوكي، بس مفيش حاجه يعني سبيسيفيك معينه
بتفسر فعلا سلوك المتحرش كنفسي نفسيا؟ نفسي، اصل السلوك كنفسي هناخد بقى اللي هم اللي عندهم sexual problems، يعني دي نقطة تانية. دي بقى ده هيبقى شخص محتاج علاج ومحتاج ان هو يتعرض. بس احنا عندنا نسبة عالية من التحرش والعنف دول عندهم مرض نفسي. اكيد في حاجة تانية behind، اكيد في حاجة اجتماعية قبل ما تبقى نفسية بالنسبة للمتحرش نفسه. So aside from the government, what's the media's role in covering the issue? ايه رأيك في تناول الإعلام لقضايا المرأة اللي منها التحرش؟ الإعلام تناولها بقت عاملة زي المواسم. بمعنى إيه؟ إنه العيد جه فنتكلم عن التحرش، لأنه بيحصل في العيد بشكل مكثف فده موسم. لكن جذور المشكلة فين؟ وحلول حقيقية وناس عندها وعي بتنشر وعي وحملات إعلانية ضد التحرش من الميديا المصرية، لا ما شفتش حاجة بشكل يعني أحترمه أو أقدره. ولا كأفلام مثلا، أعمال فنية محدودة. بالعكس، ده هي الأفلام بتشجع التحرش مش بتمنعه للأسف. يعني في نوع من ابتذال لصورة المرأة. طبعا هم الفن هم أحرار طبعا، ومهم إن هو يعكس المجتمع، لكن في نوع من الأفلام اللي هي تحس إنها أفلام فيها ابتذال للمرأة عموما. يعني الأفلام دلوقتي بتحاول ترضي الرأي العام مش تغير الرأي العام. ويمكن الفترة اللي اتعملت فيها مراتي مدير عام أو شيء من الخوف أو كل الأفلام دي برضو كان الجو العام كله بيقول إن الست راس براس مع الراجل وقادرة على إنها هما الاثنين ايديهم في ايدين بعض هيغيروا المجتمع. ده كان الخطاب السياسي والاجتماعي في الفترة دي. دلوقتي الخطاب الاجتماعي بفكرة إنه لأ والست مكانها البيت، ودي حاجة بقالها سنين في أفلامنا الأخيرة. حتى دايما عندهم بقت في صورة ذهنية عن طالبة الجامعة أو السكرتيرة أو كده مرتبط بحاجات زي الجواز العرفي، أو إن السكرتيرة دي بتبقى هي جاية تلعب دور الزوجة التانية. دي حاجات السينما دعمتها في فكر المجتمع والمجتمع أكد عليها، وهما الاثنين لعبوا أدوار متبادلة في إن إزاي إن الست هو الستيريوتايب ده مش هتطلع بره. في مواضيع مهمة جدا بتناقش من خلال الأدوار بيلعبها ستات وممثلات في السينما المصرية زمان، بعكس دلوقتي. يعني دلوقتي الست يا إما بتكون حبيبة البطل أو سنيدة البطل أو يعني لو حتى هي البطلة، يعني بطلة الفيلم، فهي قد إيه الست المغرية الحلوة اللي الرجالة كلهم بيجروا، تخليها أداة يعني سكشوال تول، يعني أكتر منها بني آدمة إنسانة ليها كيان، ليها فكر، ليها طموح، ليها حتى يعني عايزة تتحرر من قيود، عايزة تتمرد. Some people have been pointing fingers at what is called the culture of deprivation to justify sexual harassment. ايه هو ثقافة الحرمان مبدئيا؟ يعني هل هي ان هم محرومين ان هم يشوفوا ستات؟ ما هم بيشوفوا في الشوارع ستات، كل مكان في مصر مختلط، يعني سواء كان في الاتوبيسات، في المتروهات، في المطاعم، في الشوارع، يعني ما احنا مش المجتمع اللي هو حاطط الست في ناحية والراجل في ناحية. As implausible as this may sound, it is often assumed that women enjoy being sexually harassed. ممكن تديني فكرة عن التأثير النفسي للتحرش الجنسي على البنت؟ أول حاجة طبعاً depression أو اكتئاب نفسي شديد. ده السبب إن هي خايفة إنها تخرج، خايفة إنها تتعامل، بتفقد ثقة بنفسها، خصوصاً لو كان التحرش كمان داخل العمل. يعني هو التحرش مش بس في الشارع، ممكن يبقى داخل العمل، فده طبعاً بيفقدها ثقتها بنفسها، خصوصاً لو هي اتأثرت وسابت شغلها بسبب إن في حد بيتحرش بيها. معظم الستات اللي بيتم التحرش بيهم ما بيقولوش، وده بيؤدي الى عوامل نفسيه. ممكن بعد كده يبقى في عقد، يعني يبقى في مثلا فوبياز من حاجات معينه، من شوارع، فوبيا من جواز، من علاقات، يعني دي ممكن يبقى في تاثير زي ده على الست. ممكن يحسسها مثلا بغضب على المجتمع او بحاله من
ما طبعا ما هو الغضب على المجتمع باحساس الليرند هيلبلسنس، احساس انها مش عارف ان هي موجوده في المجتمع مش عارفه تعمل حاجه. الليرند هيلبلسنس ده سبب من اسباب الاكتئاب، يعني سبب قوي من اسباب الاكتئاب. ان انا مش في مواقف انا محطوطه فيه مش عارفه اتصرف، لا اهلي قادرين يساعدوني لانهم هيقولوا لي اسكتي عشان بلاش فضايح، ولا القانون بيساعدني، لان في قانون ضد التحرش لكن مفيش ازاي اطبق القانون ده مش موجود. وطبعا الافكار العتيقه اللي هي بتعاد وتكرر في الميديا او في وسائل الاعلام، لبسها، شكلها، ما البنت المفروض ومش المفروض، فبتحسسها ان هي دايما جيلتي، والجلد ده برضه فاكتور تاني من او عامل تاني من عوامل الاكتئاب. Since sexual harassment doesn't only happen on the streets, would women react differently to the situation if they had someone to resort to? عمرها ما هتلاقي حد دخل بشكل فورمال نظرا لان ده في المجتمع عندنا اتس تابو. دايما العواقب ما بتبقاش عواقب انها تمشي، لان هو ده بيبقى ساعات جزء من الحل اللي هي شايفاه ان انا عايزه امشي ليه عشان كذا، بس مش طب ما تقولي وناخد الاجراء. هرجع تاني واقول لك ان هي بتخاف من نظره المجتمع، يعني اقصى مشكله عندها هي نظره المجتمع، مش انها تمشي ومش انها يعاقبها بجزاءات او لا خالص. هي كل الفكره بالنسبه لها انها شايفه انه انا اللي هيبصلي بشكل وحش. يعني اوقات فعلا ممكن في حالات زي دي مجرد الحل يكون هو انه الشخص اللي تعرض للتحرش ده ينقل لسكشن تاني او مكان تاني، والشخص اللي تحرش بيه يفضل موجود في نفس البوزيشن بتاعه. بالظبط. لانه المشكله بتبقى جايه من الشخص، مش المتحرش، بس الشخص اللي تم التحرش بيه، انه هو شخصيه اساسا مش عايزه تريفيل ده، مش عايزه تظهر ده، مش عايزه لان هي ده بتشوفه انه ده عيب فيها، او شايفه ان نظره المجتمع ليها هتبقى انه انت السبب، زي اللي بيحصل في الشوارع. احنا بنتكلم على شريحه من المجتمع، في بنات بيتم التحرش بيهم في الشارع وما بتعملش وما بتاخدش اي اكشن، لانه رد الفعل بتاع المجتمع انت كنتي لابسه ايه، انت كنتي انت ايه اللي منزلك لحد الساعه ديت مثلا في الشارع. فنظره المجتمع للبنت دايما ان هي اللي غلطانه. ايه اللي ممكن يخلي حد ما يساعدش واحده تعرضت للتحرش في الشارع مثلا؟ الخوف طبعا خوف ان هو يخش في مشكله، احراج، diffusion of responsibility، يعني ان الشخص يبقى حاسس ان هو في حد تاني ممكن ان هو يساعدها. كل واحد بيفتكر ان التاني هيساعد او هيتدخل، لكن ما حدش بيتدخل في الاخر يعني، ودي بنسميها في السايكولوجي diffusion of responsibility. So how can we possibly change that as a society? Well, HarassMap is a volunteer-based initiative in Egypt of which the aim is to address society's perspective of this issue. طبعا البلاغات بتساعدنا جدا في شغلنا بالذات، لان احنا عندنا تواصل مجتمعي وفي متطوعين بيبقوا موجودين في الشارع بيتكلموا مع الناس ويحاولوا يغيروا الافكار الخاطئه عن التحرش الجنسي، زي مثلا انه البنت هي اللي غلطانه علشان هي لابساه، والمتطوعين بيستخدموا البلاغات اللي بتيجي علشان يثبتوا انه مثلا اكيد كان في واحده محجبه او منقبه وتعرضت للتحرش، فمعنى كده انه مش ملوش اي علاقه بلبس المرأة. The impact of this pressure from society is not only seen on the streets or in the workplace, because it can even deprive women of their basic right to self-expression. وبعدين الست معمول لها كبت انها ما تعبرش، يعني الست لو عبرت كل حاجه هتبقى اريح. وفي فنانات بيعانوا بيعملوا ده فعلا، عايزين يحسوا انهم ليهم لغه تعبير، مش مجرد ان هي جنسها واحده ست، انها تبقى محدوده التعبير. كفايه انها محدوده الوقت بتاع الابداع. يعني احنا زميلاتنا الفنانات لما باجي اسالهم ما بتشتغلوش ليه كتير؟ تلاقي انها بتودي لاولاد التمرين وبتعمل مش عارف ايه وبتعمل ايه وبترسم في وقت فراغها لو ولادها سابوها ترسم. دي طبعا دي كده خارج المنافسه خالص. فكفايه ظروفها دي لما تيجي كمان ترسم يقعدوا يحاكموها بقى محاكمه شخصيه، ان هي واحده ست يا ترى هترسم ايه، واللي ليه رغبه فيها شخصيه لو هي فنانه حلوه شويه يقول لها امتى نشوف لك لوحه عريانه رسمه نفسها. هو طبعا في الواقع بيعكسها، مش هو انسان بقى متذوق قوي وعظيم. الست هي السبورتر الاولاني للراجل،
فأبسط حاجة إن الراجل يعني يا يبادلها نفس الدعم ده عشان هو كمان يزقها، يا إما ما يأذيهاش. So to address sexual harassment in Egypt in an efficient way, a lot more must be done. It's not just a matter of setting some laws or only encouraging women to speak up about their experiences. It's a matter of changing people's mindsets by investigating academic and religious education and raising awareness. By doing so, it would be less of a challenge to make people stand up to sexual harassment and maybe eventually understand the issue from a woman's perspective.